لله ولا إله إلا الله والله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله صلى على محمد وآل محمد أشهد أن أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا حجة الله صلوات الله وسلامه عليه أشهد أن مولانا أمير المؤمنين عليا حجة الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
محمد وآله وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد.